warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahya ulumaddin ba'inamat ba'da mihlaliha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman la qawadiya litisaliha. قال الله تعالى في سورة التوبة آية 122 بسم الله الرحمن الرحيم وما كان المؤمنون لينفروا كفا فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين لينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون صدق الله العظيم. وبعد معشر المسلمين وجمرة المتقين أجعلني الله وإياكم أجمعين. طيب الشعيلة تفتكر حطب جديدا لحفظ حرمة النار، ووجود الحطب يثبتها على حالة جيدة. لما تسيرت حجبة النار وصارت حتى وكذلك الأمة لعدم استغنائها عن التجديد والشباب الحطب الجديد، فإن لم يكن شباب مؤمنين آمنين عالمين حتى تنحكم في الأمة. ومن المعلوم ما وقع على الشباب وأحزن هذا الواقع لاستهزاء بالله ورسول الله صلى الله عليه وسلم من أعمال السيئة أعمال الشياطين كالأعراض والفن والإباحة والمخدرات وغير ذلك التي كانت هؤلاء انتشر أينما كنا فيتولد الجيل غيرهم. قال الله تعالى في سورة النساء آية 9 بسم الله الرحمن الرحيم وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم وليقولوا قولا شديدا. صدق الله. فكيف نحل المسألة؟ إن شاء الله تعالى في هذه فرصة سعيدة اسمحوا لي الإجابة في الخطبة كثيرة تحت الموضوع دور الإسلام في تحسين. إخواني وأحبابي في الله، لا شك بأن الأخلاق هي سمة الأمة الراقية المتحضرة، فأيما وجدت الأخلاق فثمة الحضارة والراقي والتقدم. ولما أرسل الله نبيه محمد عليه الصلاة والسلام جعل من حكمة دعواته وصميم رسالته أن يتم الأخلاق ويكملها. فالأخلاق موجودة راسخة في رسوم الأمة ونشوئها قبل النبوة والبعثة غير أنها كانت ناقصة مصلوبة الروح والمجلس، فجاءت الشريعة الإسلامية لتكملها وتلبسها لباسا ويجملها ويجعلها في أحسن صورة. وما قال النبي المصطفى عليه الصلاة والسلام إنما بعثت لأتمم المكارم الأخلاق. ومن أحمة الأخلاق في الإسلام أساس البقاء الأمة، فالأخلاق هو المؤشر على استمرار الأمة أو انهيارها، فالأمة التي تنحار أخلاقها يشيك إنحار قيامها. كما قال الشاطبي وإذا أصيب القوم في أخلاقهم فأقم عليهم مأتما وعيبا. يدل على هذه القضية قوله تعالى في سورة الإسراء آية 13 بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. صدق الله العظيم. وأستنتج أن الأمة محتاجة إلى أخلاق كريمة. إخواني وأحبائي في الله، والحسيس كانت الأمة مقيمة وستنتهي، ومحل المسألة تحسين الأمة وإعداد الجيل المتوقع بالمحادث لأنه له مزينة تربية إسلامية جاملة جاعلة الأمة. شكرا كثيرا.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.